فكرة النية فكرة علماء قوي، ولذلك علمونا زمان إيه؟ العلماء تجار النيات. يعني إيه تجار النيات؟ ممكن أدخل الجامع أصلي ركعتين أخد أجر 10، ويدخل واحد صاحبي معايا يصلي الركعتين وياخد أجر ركعتين. إزاي؟ هندخل الجامع بعد أذان الظهر أذن فتوضأت ودخلت المسجد، هصلي ركعتين بنية، عدي معايا، سنة الوضوء جميل، وتحية المسجد وسنة الظهر واستخارة وقضاء حاجة. ده كله ده في الوضوء؟ في ركعتين. يعني أنا داخلة هتوضأ وأصلي ركعتين بالخمس نيات. جميل. اضربي كل نية في ركعتين، يبقى أنا ممكن أصلي ركعتين وأخد أجر 10 مع النية. واللي جنبي داخل الله أكبر هصلي ركعتين سنة الظهر. فهماني حضرتك؟ فالعلماء تجار نيات. طيب من لم يكن ينوي وكان بيعمل الأمر بالفطرة مأجور. الله يطمنك يا دكتور. طبعا الله يطمنك. أجدادي لا يشترط لهم العلم، جدي ولا جدي ربما لا يعلمون، واحنا يا دكتور لكن بيعبدوا ربنا بالفطرة، مأجور على ذلك. لكن النية بتعمل ايه؟ تزود الأجر، تزود العمل. فممكن اضرب العمل في 3 مع النية، مع الاحتساب، مع ربنا اللي قدام عينيا، مع حضوره دايما بين يدي، يفرق كتير جدا قوي، فرق ضخم جدا. ولذلك سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أول حديث في البخاري من حديث سيدنا عمر بن الخطاب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته ومن كانت هجرته إلى آخر الحديث. لا عمل إلا بنية. حتى القواعد ال5 اللي اتعلمناها في الفقه والأصول لا عمل إلا بنية، أو نقول الأمور بمقاصدها. فالشاهد إن النية بتزود الأجر. طب عدم وجودها وعدم علمها وعدم نقضها وبعمل بالفطرة يؤجر على ذلك.